الطاقة الكهربية اللي هي التقليدية بحتاج أعملها في مكان كبير أو مكان واسع. كمان بتحتاج إن هي تكون بعيدة عن الحيز العمراني. ليه بحتاج أعملها بعيدة عن الحيز العمراني؟ لأنها بتحتاج زي ما قلنا مساحة كبيرة. كمان بحتاج فيها مسطحات مائية بحيث إن أنا أستخدمها في العملية بتاعة التوليد. طيب لما المحطات دلوقتي موجودة بعيد عن الحيز العمراني أو بعيد عن المستهلك بشكل عام، فأنا محتاج أنقل الطاقة الكهربية دي. طبعا بنقل على جهد عالي. طب بنقل على جهد عالي ليه؟ بنقل على جهد عالي لأن احنا عارفين إن الباور ديسيبيتد أو اللوسز يعني المفقودة بتكون معتمدة على التيار أو مربع التيار. فلما أرفع على جهد عالي فأنا دلوقتي بقلل التيار وبالتالي بقلل المفاقيد عندي في الشبكة. أنا محتاج أرفع على جهد عالي وببدأ أخفض الجهد ده عند المستهلك عشان يبدأ يستخدمه. أن أنا ممكن أعمل محطة شمسية على البيت عندي وأبدأ أوصل بالشبكة أو أربط بالشبكة. فأنا دلوقتي غيرت الاتجاه. فبقى الاتجاه مش بس من المصدر للمستهلك، ده كمان اللي المستهلك بقى بينتج معايا طاقة كهربائية. طيب إيه اللي يخليني ألجأ للبي في سيستمز أو الخلايا الشمسية أو الأنظمة الشمسية عامة؟ يعني أول حاجة في الأنظمة الشمسية أو البي في إن هي سايلنت. يعني إيه سايلنت؟ مفيش أجزاء متحركة، مفيش صوت، فبالتالي المفقود أقل. كمان بحتاج صيانة أقل من المحطات التقليدية. الصيانة بتاعتي أو تكلفة الصيانة تبقى أقل من تكاليف الصيانة بتاعت المحطات التقليدية، سواء المحطات الحرارية أو النيوكلر أو الهيدرو زي ما احنا اتكلمنا قبل كده. عن الأنظمة الشمسية اللي موجودة عندنا، طبعا احنا عرفنا إن في أنظمة شمسية مرتبطة بالشبكة وفي أنظمة شمسية غير مرتبطة بالشبكة، اللي هو أول حاجة الأوف جريد والأون جريد. الأوف جريد اللي هو المفصول عن الشبكة. طب الأوف جريد ده فيه أنواع؟ أكيد فيه أنواع. أول نوع من الأوف جريد وزاوت ستورج، اللي هو أنا ما عنديش حاجة أخزن فيها الطاقة اللي أنا بنتجها، أنتج واستهلك في نفس الوقت. النوع الثاني ويز ستورج، أو اللي هو بيكون معاه بطاريات أخزن فيها الطاقة. النوع الثالث وهو الهايبريد سيستم، إن أنا ببدأ أربط البي في سيستم بتاعي مع سيستم تاني سواء ديزل أو أستخدمه مع ويند فارم اللي هي طاقة رياح، بحيث إن أنا أبدأ أولد الطاقة. طب خلينا ناخد أبسط سيستم موجود عندنا أو أبسط نظام وهو الدي سي سيستم أو البي في سيستم وزاوت ستورج. إن أنا عندي لوح شمسي هيبدأ يولد طاقة من النوع الدي سي، أبدأ أستهلكها في حمل دي سي. يعني إيه؟ يعني أنا دلوقتي زي ما واضح في الصورة إن أنا هبدأ أستخدم اللوح دهوت إن أنا أولد بيه الطاقة، إن أنا أشغل لعبة زي دي كده. ده أبسط نظام. أنا عندي طبعا عارفين إن الطاقة اللي خارجة من اللوح الشمسي طاقة دي سي، وده اللي هنعرفه بالتفصيل في الفيديوهات اللي جاي. الأحمال اللي موجودة عندنا في البيت مثلا فيها أحمال كتير اي سي أو معظمها، فأنا عايز أشغل حمل اي سي. في الحالة ديت أبدأ أدخل عنصر جديد عندي وهو الانفرتر. الانفرتر دوت هو اللي هيبدأ يحول لي الطاقة من الدي سي إلى الاي سي عشان يخليها تشتغل على اللوح الشمسي. هبدأ استخدم ستورج، اللي هو هبدأ عندي بطاريات في السيستم بتاعي، وده النوع الثاني من انواع الاوف جريد سيستم اللي هي موجودة عندي. طيب لما اشتغل ببطاريات فانا بيدخل معايا عنصر جديد وهو التشارج كنترولر. التشارج كنترولر ده منظم الشحن اللي هبدأ استخدمه ان انا انظم بيه شحن البطاريات. وظيفة التشارج كنترولر ايه؟ التشارج كنترولر بتاعي ده هو بيبدأ يمنع البطاريات انها تفرغ عن اللازم. يعني ايه؟ يعني ما يخليش الاحمال تسحب من البطاريات عن القيمة اللي انا بحددها، وكمان بيفصل البطاريات عن الالواح علشان ما يحصلش اوفر تشارجنج، او ان هي خلاص اتشحنت فانا مش عايز اخليها الالواح تفضل تشحن فيها اكتر من كده، هي خلاص اتشحنت فانا بفصلها عن الالواح. دي وظيفة التشارج كنترولر. فرضنا مثلا ان عايز استخدم اي سي لودز، او ان انا عايز استخدم الاحمال اللي موجودة عندي في البيت عايز اشغلها على المنظومة، فبالتالي انا هبدأ استخدم الانفرتر زي ما اتكلمنا قبل كده. يبقى احنا دلوقتي قلنا عندنا الاوف جريد سيستم، عندنا فيه ستورج وفي من غير ستورج، يعني في بتخزين للطاقة بستخدم بطاريات وفي من غير بطاريات. اخد في الاعتبار برضو في اللي هو الاوف جريد سيستم ويز ستورج، او ان انا لما يكون عندي بطاريات ان انا يكون سعة البطاريات بتاعتي كافية انها تغطي الحمل في فترات عدم الشحن. يعني ايه؟
يعني انا يكون عندي سعة كافية من البطاريات يكون فيها شحن كتير، او تقدر تستوعب الشحن ان هي تغطي معايا الفترات اللي هي بيكون البطاريات الالواح مش شغال، اللي هي فترات الظلام مثلا، وكمان تقدر تغطي معايا الفترات اللي هي يكون فيها غيوم او ظروف مش منتظمة من الطقس. احنا طبعا دلوقتي هنتكلم عن الهايبريد سيستم، وهو النوع الثالث من انواع الاوف جريد او الانواع الغير مرتبطة بالشبكة. طيب في النوع ده احنا دلوقتي هنبدا نتكلم على النوع الثالث من الانواع بتاعه الاوف جريد سيستم او الانظمه المفصوله، وهو الهايبريد سيستم. الهايبريد سيستم دوت ممكن اربط الديزل مع البي في. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي احنا عارفين طبعا البطاريات لها حد ما ينفعش اقلل عنه في التفريغ، فببدا اشغل الديزل في الفتره اللي هي يكون انا وصلت فيها لحد معين من الديسشارج بتاع البطاريات. يعني مثلا مش عايز البطاريات تفرغ لحد 20% او 30% مثلا، فانا اول ما البطاريات بتوصل 30% فانا ببدا اشغل الديزل، وده بيحتاج كنترول شويه عن الانظمه التانية. او ممكن اشغله في الفترات اللي هي الالواح مش شغاله عندي، فيبدا هو يعمل تشارجنج للبطاريات بتاعتي. ده بيعتمد على الكنترول اللي انا بحدده هو هيشتغل ازاي. كمان ممكن اربط الويند معايا في البي في، وبالتالي النظام ده بيكون احسن شويه، لان وقت البيك بتاعه او وقت الذروه بتاعه الطاقه اللي انا بستخرجها من البي في بيختلف عن الوقت بتاع الويند. يعني مش شرط الاثنين يحصلوا مع بعض، وده بيكون افضل. من الانظمه الشمسيه احنا اتكلمنا عن الاوف جريد وعرفنا منفصل عن الشبكه ومعاه بطاريات، منفصل عن الشبكه ومش معاه بطاريات. عرفنا الهايبريد او الانظمه الهجينه ان انا ببدا اوصل مصدرين مع بعض. دلوقتي خلينا نتكلم بقى على الشق الثاني من الانظمه الشمسيه، وهو الاون جريد. يعني ايه اون جريد؟ يعني مرتبط بالشبكه بتاعه الكهرباء. يعني انا عملت محطه شمسيه وهبدا استهلك منها وكمان هربطها على الشبكه الكهربائيه. طيب ده مفيد في ايه؟ ابسط نظام منه ان انا عندي الالواح وعندي الانفرتر، والانفرتر طبعا لازم يكون موجود لان هربط على الانظمه على الشبكه بتاعتي. كمان ممكن في الانظمه ديت ابدا استخدم فيها بطاريات، وده بيكون هاي ريليابل شويه للطاقه، وبضمن ان الحمل ما يفصلش معايا. كمان ببدا اشحن البطاريات دهيت بسمح لها ان هي تشحن من الشبكه. كده احنا عرفنا الانظمه الشمسيه، وعرفت طبعا المتصل بالشبكه شكله ايه والمنفصل بالشبكه عنه شكله ايه. في الجزء اللي جاي بعد كده ان شاء الله نبدا نتكلم على نظرة عامة كده على المكونات برضو ان شاء الله اللي معانا.